السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مباشرة وبدون مقدمات، هل تعاني من تراكم المخاط والبلغم في حلقك؟ هل تجد صعوبة في التنفس وتشعر بعدم الراحة بسبب هذا التراكم المزعج؟ إذا كنت تبحث عن حل طبيعي وسريع فإليك كوب واحد من مكونات طبيعية قادرة على التخلص من البلغم والمخاط بشكل فعال. لكن ما هو السر وراء هذه المكونات، وكيف يمكن للأعشاب والأغذية الطبيعية أن تعمل معا لتنظيف مجاري التنفس وتسهيل عملية التنفس؟ في هذا الفيديو سأكشف لك عن مزيج من مجموعة مكونات طبيعية تمتاز بقدرتها على تفكيك المخاط وتحسين التنفس. هل أنت مستعد لاكتشاف هذا المشروب المذهل والرائع؟ تابع معي لتعرف كيف يمكن لكوب واحد أن يحدث فرقا كبيرا في صحتك التنفسية. يسبب البلغم شعور بالضيق في الصدر ويحفز السعال المستمر، ويمكن أن يؤثر على نبرة الصوت والقدرة على الكلام براحة. والمشكلة الأكبر تظهر عندما يغير البلغم لونه من شفاف إلى أصفر أو أخضر، أو يصبح كثيفا ولزجا، وهذا يدل على وجود عدوى أو التهاب. كما أن استمرار وجوده عدة أيام دون تحسن يعد مؤشر يستوجب الانتباه والاهتمام، وقد يتطلب تدخل علاجي. التخلص من هذا البلغم ليس فقط للراحة بل لحماية الرئتين والجهاز التنفسي من المضاعفات. طيب، ما هي العلاجات التقليدية المعروفة والأدوية المستخدمة للتخلص من المخاط وطرد البلغم؟ العلاجات التقليدية تعتمد على أدوية طاردة للبلغم مثل الجوايفينيسين أو برومهيكسين، التي تعمل على تليين المخاط وتسهيل طرده عبر السعال. ورغم أنها فعالة في كثير من الحالات، لكن لها آثار جانبية محتملة مثل الدوخة والغثيان واضطرابات المعدة، خاصة عند استخدامها لفترات طويلة. لذلك معظم الأشخاص يبحثون عن بدائل طبيعية أكثر أمانا وأقل ضررا على المدى الطويل. الطرق الطبيعية لا تقتصر على الفعالية فقط، بل تقدم دعم وتعزيز للجهاز التنفسي والجهاز المناعي بدون إثقال الجسم بالأدوية وبالمواد الكيميائية. طيب، ما هي مكونات هذا الكوب الصحي؟ وما هي العناصر الطبيعية المذهلة في هذا المشروب؟ في الحقيقة اجتمعت في هذا المشروب الصحي مكونات طبيعية لها تأثير مباشر وفعال في تفكيك البلغم وتسهيل طرده من الجهاز التنفسي. كل عنصر تم اختياره بعناية ليلعب دور تكاملي في تنظيف الصدر وتحسين التنفس وتعزيز الراحة العامة. أول مكون في هذا المشروب الصحي هو القرنفل، وهو مضاد طبيعي للبكتيريا والفيروسات. يحتوي على مركب الأوجينول الذي يساعد في تقليل الالتهابات وتخدير الحلق. عندما نضيفه إلى المشروب فإنه يساعد على تهدئة السعال وتليين البلغم السميك ومنع تهيج الحنجرة. طريقة الإضافة: يستخدم 3 أو 4 حبات من القرنفل وتضاف إلى الماء الدافئ وتغلى لمدة 5 دقائق قبل نقع باقي المكونات. مكون آخر هام في هذا المشروب الصحي هو القرفة، وتتميز بخصائصها المضادة للميكروبات، كما أنها تنشط الدورة الدموية وتساهم في تدفئة الصدر وفتح المجاري التنفسية، كما أنها تعزز فعالية باقي مكونات المشروب وتحسن من امتصاصها. طريقة الإضافة: يضاف نصف عود قرفة صغير أو نصف ملعقة صغيرة من القرفة المطحونة إلى الماء المغلي، وتترك مع القرنفل في بداية التحضير. مكون آخر هام في هذا المشروب الصحي هو النعناع، وهو غني بمركب المنثول الذي يساعد على توسيع الشعب الهوائية وتقليل احتقان الأنف والحلق، كما أنه يمنح إحساسا فوريا بالانتعاش ويهدئ السعال ويخفف التهيج الناتج عن البلغم المتراكم. طريقة الإضافة: نضيف أوراق النعناع الطازجة 4 إلى 5 أوراق أو نصف ملعقة صغيرة من النعناع المجفف، وتضاف بعد رفع الماء عن النار لنحافظ على زيوتها الطيارة. مكون آخر هام في هذا المشروب الصحي هو اليانسون، وهو من الأعشاب الطاردة للبلغم بامتياز، ومفيدة جدا لتهدئة السعال وتحسين جودة الصوت. يساعد بتفكيك البلغم اللزج وتسهيل خروجه عبر السعال الطبيعي، ويهدئ من تشنج القصبات. طريقة الإضافة: تضاف نصف ملعقة صغيرة من بذور اليانسون إلى الماء مع القرفة والقرنفل أثناء الغلي، وتترك لتغلي حوالي 5 دقائق. مكون آخر هام في هذا المشروب الصحي هو عصير الليمون الحامض، وهو مصدر غني بفيتامين سي، يساعد بتقوية الجهاز المناعي وتكسير البلغم وتسهيل إذابته، كما أنه يمنح المشروب طعم منعش ومميز. طريقة الإضافة: يضاف إلى الكوب بعد تصفية المكونات
2 ملعقة طعام كبيرة من عصير الليمون. مكون آخر هام في هذا المشروب الصحي هو الزنجبيل، وهو عنصر فعال في إذابة البلغم وتنشيط الدورة الدموية وتخفيف احتقان الحلق والأنف، كما أنه يحتوي على مركبات مضادة للالتهابات تسهم في تنظيف الممرات الهوائية وتحسين التنفس. طريقة الإضافة: نضيف شريحة صغيرة من الزنجبيل الطازج، يعني حوالي 1 سنتيمتر، نضيفها للماء مع بداية الغلي مع القرفة والقرنفل واليانسون، وفي حال عدم توفرها يمكن إضافة نصف ملعقة صغيرة من الزنجبيل المطحون. والماء الدافئ هو ليس فقط حامل لباقي المكونات، بل يلعب دور حيوي في إذابة البلغم وجعله أقل لزوجة وأسهل في الطرد، كما أنه يرطب الحلق ويقلل التهيج. وأريد أن أنوه بأن ما يتم تداوله على وسائل التواصل بعدم إمكانية تناول القرفة مع الزنجبيل ليس له أي أساس علمي حتى الآن. طيب، ما هي طريقة تحضير هذا المشروب الصحي المذهل؟ نبدأ بتحضير كوب واحد من الماء حوالي 200 إلى 250 مليلتر، ونضعه في إناء على النار حتى يبدأ بالغليان، وهنا نضيف مباشرة كلا من 3 إلى 4 حبات من القرنفل، نصف عود من القرفة أو نصف ملعقة صغيرة مطحونة، شريحة صغيرة من الزنجبيل الطازج أو نصف ملعقة صغيرة مطحونة، ونصف ملعقة صغيرة من بذور اليانسون. ونترك هذه المكونات تغلي معا على نار هادئة لمدة 5 إلى 7 دقائق حتى تمتزج الزيوت الطيارة وتنتقل إلى الماء. بعد ذلك نطفئ النار ونترك المزيج مغطى لمدة 10 دقائق، لأن التغطية تحافظ على البخار العطري داخل المشروب، وهذا يزيد من فعاليته عند شربه. بعد ذلك نضيف أوراق النعناع، 4 إلى 5 أوراق طازجة أو نصف ملعقة صغيرة مجففة من النعناع، نضيفها إلى الإناء وهو لا يزال دافئا، ونقوم بتغطيته لمدة 3 دقائق إضافية. بعد ذلك نقوم بتصفية المشروب جيدا وسكب السائل في كوب، ثم نضيف 2 ملعقة كبيرة من عصير الليمون الطازج مباشرة بعد التصفية حتى لا تتأثر الفيتامينات بالحرارة العالية. يتم شرب الكوب صباحا على الريق لمن ليس لديه مشكلات في المعدة أو جهاز الهضم تجاه مكون أو أكثر من هذه المكونات. من لديه حساسية أو ينزعج من أحد المكونات يمكنه أن يستبعد هذا المكون ويحافظ على بقية المكونات. لزيادة فعالية هذا المشروب يفضل شربه ببطء خلال 10 دقائق تقريبا مع التنفس العميق بين الرشفات للسماح للبخار بالوصول إلى المجاري التنفسية. يتم تناوله يوميا أسبوع إلى 10 أيام حتى تحسن الأعراض وزوالها. إضافة لكل ما سبق، ينصح لطرد البلغم بسرعة بشرب الماء الدافئ بانتظام، استخدام الغرغرة بالماء والملح لتطهير الحلق، وتجنب تناول منتجات الألبان التي يمكن أن تزيد من لزوجة البلغم. وينصح أيضا بتهوية الغرفة وتعريض محتوياتها لأشعة الشمس، وأيضا بالنوم الكافي لتعزيز الشفاء. المزيج الطبيعي الذي تحدثت عنه اليوم ليس بديل عن العلاج الطبي في الحالات المزمنة، لكن هو وسيلة فعالة وآمنة لدعم الجسم بمقاومة الاحتقان وطرد المخاط المزعج. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد، وشاركوا هذا الفيديو مع الأصدقاء والأحباب لتعم الفائدة ويعم الخير، فرب نصيحة بسيطة قد تحدث فرق كبير في حياة أحدهم. أرجو أن أكون قد وفقت في تقديم الفائدة لكم جميعا، وأرجو من كل من يحبني ويتابعني أن يدعو لروح أمي الحبيبة الغالية أم نوار بالرحمة والمغفرة. شكرا لفريق الإعداد في قناتي، وأخص بالشكر زوجتي الفاضلة الدكتورة أكابر خضور علي، استشارية بالأمراض الباطنة والغدد والسكري، والتي نعمل سويا كأطباء في صناعة محتوى قناتي معتمدين على دراستنا وبحثنا المستمر. قناتي والفيديوهات التي أقدمها هي لغرض التثقيف فقط، ولا تعد بديلا عن المشورة الطبية المتخصصة. استشر طبيبك دائما للحصول على أفضل نصيحة طبية لحالتك، ولا تقم بتعديل جرعات الأدوية بدون استشارته. اكتبوا في التعليقات الاسم وفي أي بلد تقيمون. دعموا قناتي بالمشاهدات واللايك والتعليقات، وشاركوا الفيديو. شكر كبير ومحبة كبيرة لكل من يدعم قناتي من خلال ميزة شكرا، وأيضا من خلال ميزة الانضمام. أحبكم جميعا، عائلتي الجميلة، عائلة الدكتور نوار علي، بحفظ الله ورعايته.